مرحبا يا حلوين، كيفكن؟ شو اخباركن؟ رجعت لكم فيديو جديد. مثل ما شايفين عم بطبخ مجدرة برغل، فهي طبخة سريعة وسهلة. حكت معي رفيقتي، هي متابعتني على اليوتيوب رشروش، فقالت لي اعملي شي شغلة نطلع نتغدى برا، فهي حتعمل شي وانا قررت اعمل مجدرة واعمل جنبها سلطة وسلطة لبن بخيار واخدها معي. مثل ما شفتوا انا كنت سالقة العدس مجهزته وحطيت البرغل وهلا عم اقلي البصلة. هي فورا تستوي الطبخة كتير سهلة، وهي سمسم لازم تكون قاعدة على المجلى على طول. المهم هي خلصت البصلة صارت شقرة، سكبناها مع الزيتات، زيت الزيتون طبعا، ولازم نعملها تقليبة مشان تاخد طعمة الزيت والبصلة، البرغل والعدس يعني. هون عملت مثل ما شفتوا سلطة وهي خيار بلبن، وهلا رايحة لعند رشا على البحيرة. هلا هون وصلت، فقلت لأخذ لكم هيك لقطات حلوة، ما في عالم كتير. هي كراكيب رشا يعني غراض الأرجيلة. وهي هون سكبنا الأكل وبدنا نقعد نتغدى. هي جايبة فطيرة جبنة معها شاويتها وجايبتها، وطبعا عصائر والأراجيل هي أهم شي. وهلا هون خلصنا غدا، لازم نجهز قعدة الأراجيل والتسالي. هلا هون جهزنا الأراجيل والأكلات الطيبة بعد الغدا. طبعا هي القعدة ما بتحلى إلا مع الأراجيل أكيد يعني. وهيك خلصت قعدتنا، تسلينا وغيرنا جو لأنه شوب كتير كتير، البيوت كتير شوب، فكانت الجو بعد العصر كتير حلو. وهلأ لازم نروح على البيت لأنه عنا شغل تاني يوم الساعة 7، لازم ننام على بكير. هلأ طبعا الساعة عنا تقريبا شي 9:45، فيعني بالنسبة لغير بلاد مسا، ونحن عنا مسا بس لسه عنا نهار. وهيك كان الفيديو لليوم، إن شاء الله يا رب يعجبكم. ومثل العادة ما تنسون الإعجاب بالصفحة والضغط على زر الجرس لحتى يصلكم كل جديد. bye bye.